Bon، السلام عليكم، معكم نسيم، أنا من عين مليلة، ولاية أم بواقي. جيت باش نشوف الاستعراض هذا، ما شاء الله كان استعراض جد جميل، جدا جميل وعالمي، واكبر استعراض لحد الان نشوف داروا السي الرئيس تبون. ولازم بالاستعراض هذا لازم طورنا، درنا حاجة كبيرة، وان شاء الله تكون المقدمة ان شاء الله. وتحية الشنقريحه وتحية تبون.